نقول ولا ما نقولش، عمر الطير لا يولي بهيمة، والرخيص لا تعطيه القيمة، ومول الضحكة الصفراء عمرك لا تدخلوا للخيمة. عاشر وما توالفش، يلقاو غيرك ينساو خيرك. ما تخليش اللي خسرك يرجع يكسبك، اللي راح برضايته خلاص حكايته. غلطة وما نعاودهاش، عطيت قيمة الناس ما يستاهلوهاش. القلوب قسات والعيون تعمات والظهر تعمر طعنات. دقني بسنيك وما تدقنيش بعينيك، دقات السنين تضر، اما دقات العينين توصل للقبر. ما تصاحبش ثلاثة، اللي عنده المال وديما يبكي، واللي عنده الصحة وديما يشكي، واللي يدير الخير وديما به يحكي. السبول ليه المناجل، والمرأة لازم لها الراجل، والخبز وين ما تكون يجيك عاجل. قالوا مين كان عودي حنحن كانوا يشاوروني، ومين طاحت بيا عادوا بالكلام يلوحوني. خلاصة القول يا صاحب من واتاك ماشي من والاك. الله يهدينا.